عذرا ثم يتداعى، بل وقوف من يجعل الوقفة نفسها خلقا جديدا. قف بالديار واصحو إلى بيداها، لا لأنك تنتظر من الحجر ردا، بل لأنك تريد أن تجبر صمته على أن يأخذ شكلا في قلبك. فالصياح على الأطلال ليس سؤالا ساذجا عن من رحل، بل طلوع لعزم قديم. أتترك المكان يطويك كما طواه الزمن، أم تطوي المكان فيك وتعيده حياة بقدرتك على التذكر؟ نادي الديار بقوة من يعرف أن الرجوع لا يكون إلى التراب، بل إلى أثر من مشى على التراب. ولعل الديار تجيب من ناداها برجة خفية في الصدر، تذكرك أن في الأرض ذاكرة لا تموت. وادخلها كما يدخل الفارس ساحة يعرفها، دارا عبقت عرصاتها بالمسك، وامتلأت أراضيها بفحه. لا مسكا يمر مرور الزينة، بل مسك أصله الزمن حين يفيض من جهاته عطرا ثابتا. ودار ترك العود والندى الذكي في ثناياها أثرا، كأنه خيط دخان رقيق لا ينقطع. إنك حين تقف فيها لا تقف على خراب محض، بل على ما تبقى من حضور لم يستطع الغياب أن يبديه. فالمكان الذي أحببته لا يصير عاديا بمجرد أن يخلو، بل يبقى عظيما لأن قلبك مر به عظيما. وانظر، فهذه دار عبلة شط مزارها عنك ونأت، حتى صار الطريق إليها أطول من خطواتك وأقصر من خيالك. لا تراها بعينك كل يوم، لكنك تراها بعينك حين تغلقها، تلوح في الداخل كما يلوح النجم في جوف الساري. فلا تسأل كيف لا تراها، بل قل كيف أراها أكثر مما يراها الحاضرون. الغياب يا صاحبي ليس انقطاع صورة، بل انتقالها من الخارج إلى الداخل، من أرض تمس إلى روح تقيم. وإذا رأيت عينك لا تملي من البكاء، فلا تستخف بدمع يعرف طريقه إلى قلب صادق. ليس في عينيك نومة ولا في نومك جفاء، وإنما في روحك علم بأن كل شيء يفارق يترك نتوءا في النفس، والنتوء إذا لم يغسل بالدمع صار حجرا يكب القلب. لكن لا تجعل دمعتك مرفأ تقيم فيه طويلا، اجعلها ماء يفتح لك مجرى ثم يمضي. فيا صاحبي أوقف المطايا ساعة رجل لا يفر من السؤال ولا يطيل الوقوف رهبة منه. اسأل مطر الدار لا لتسمع جوابا من دمنة عادية سفت الجنوب دمانها وثراها، بل لتستخرج جوابا من نفسك. ماذا بقي من هذا الحب، وماذا يجب أن يبنى من بقاياه؟ إنك حين تخاطب الأثر تخاطب وجها آخر لك، وجها كان هنا وها هو يطلب أن لا يضيع. ثم قل بصوت لا يطلب شفقة ولا يتهيب الحقيقة: إن الفؤاد هام بذكرها، وإن الديون لا تقضى. نعم، ديون الود لا تسد، فليست مالا يرد بل زمنا يستعاد. لكنك لا تقر بالعجز، تقر بالعظمة التي تستحق أن يبقى الدين لها مفتوحا. فإذا بكت عبلة عليك بحرقة، فاذكر أن الرجال أنفسهم بكت نساؤهم. فالبكاء ليس خفضا للمروءة، بل شهادة قلب حي لا يتخشب. غير أن حياتك لا تختزل في شجن الدار ولا في حنين الاسم، فأنت لست أسيرا لذكرى تذيبك، بل فارس يعرف موضعه في الكريهة. وها هنا تتجلى عزيمة القوي، أن تمسك الحزن بيد صلبة لا لتقتله بل لتحيله وقودا. أن تقول لنفسك: نعم أنا أفتقد لكني لا أتهاوى، نعم أنا أشتاق لكني لا أستسلم، نعم الدار نأت لكن الشهامة لا تنأى. تذكر نفسك، لا على سبيل الزهو الفارغ ولا على سبيل الحنين المحض، بل على سبيل استدعاء القوة التي تعرفها فيك كما يعرفها الميدان. تذكر نفسك يوم كانت ساحة الوغى تفتح أمامك كأنها باب إلى امتحان لا يقبل فيه العذر، يوم كانت الكباش الرجال الذين اصطدمت عزائمهم تدنو من كباش أخرى، لا لتتبادل النظر والوعيد، بل لتدخل معا في نار الكريهة. تلك اللحظة التي تصبح فيها الحياة كلها لحظة واحدة، إما أن تثبت وإما أن تمحى. هناك كان الشجاع يدنو من الشجاع كما يدنو الفجر من الليل، خطوة وراء خطوة، حتى لا يبقى بينهما إلا حد من السيوف البيضاء. وكانت الرماح السمر تشرع في الهواء على اختلاف قناها، حتى امتلأت السماء بأسنة تنتظر القرار الأخير. وكانت الخيل تصهل لا من خوف، بل من احتشاد الدم في عروقها، لأنها تعرف أنها تحمل اليوم إلى موضع يصنع الاسم أو يدفنه. حينها لم يكن الميدان ينصف بالكلام ولا بالمظهر ولا بالنسب، بل ينصف من كان في صدره دليل واضح لماذا يقاتل وكيف يقاتل ومتى يتقدم ومتى يثبت الصف. أنت كنت تعرف هذا الدليل وتمسك به كما يمسك الفارس لجامه في العاصفة. لم تدخل الحرب لتجرب، ولم ترفع سلاحك مراء، بل دخلت لأن هنالك حقا لا يستقيم إلا بالحسم، وكرامة لا تصان إلا بالثبات. لذلك كنت تطعن الأعداء طعنا يشق القلوب والكلى، طعنا لا يخرج من يد مرتعشة ولا من عين مشتتة، بل من يد تعرف أين تقع الضربة، ومن عين لا تنظر إلى الضجيج بل إلى الهدف. وتذكر كيف كنت تثير الحرب حتى تدور رحاها، لا لأنك تحب أن تتسع النيران، بل لأنك تعرف أن نارا ضيقة تخفي العدو ولا تكشفه، وأن رحى الحرب إذا لم تدر كلها بقي فيها جزء خامد
تنجئك من الظلام حيث لا تحتسب. كنت تدفع الشرارة الأولى ثم تمعن إشعالها حتى تتحول المعركة إلى طاحونة كاملة لا يتسلل منها شيء خارج الحساب. ثم حين تدور الرحى لا تتركها عمياء بل تديرها بعزم لا تخونه دقيقة. عينك على القلب من المعركة وسمعك على تغير النفس في الصفوف وحدسك يقرأ حركة الخصم كما يقرأ الصياد أثر الظبي على الرمل. ثم تذكر تلك اللحظات التي كنت فيها تكر في لهيب شعاعها ولا تلتفت خلفك، ليس لأنك لا ترى من خلفك بل لأنك تعرف أن أول الواقدين بصلاها لا يليق به أن يكون ظلا في صف نار. الالتفات في تلك الساعة خيانة للقرار، والرجوع خطوة واحدة يفتح في الصف ثغرة لا تسد. لذا كنت تتقدم كأنك جبهة واحدة فتجعل الجبهة كلها تتقدم. كنت أول ضارب بمهند يفر الجماجم. مهندك لم يكن حديدة فقط بل ثقة مركزة في طرفك تخرج الضربة من عقلك لا من الانفعال وتنزلها على موضعها. وكنت أول فارس يغشى الوغى فتشعل الشجاعة في غيرك بمشهدك وتجعل الإقدام من حولك عادة الاستثناء. ولذلك كانت الخيل تعلم والفوارس تعلم أنك شيخ الحروب وكهلها وفتاها. الشيخ لأنك علمت طبائع الوغى وما تخفيه من خداع وتبدل، والكهل لأنك خبرت رزانة القرار حين تشتد الفتنة، والفتى لأن فيك حرارة البدء ونقاء العزم. لا تغرك البداية فتظن أن النصر قد تم، ولا تفزعك النهاية فتظن أن كل شيء قد ضاع. فالحرب لك حركة طبيعية لا تعميك وإنما تعلمك متى تضرب ومتى تتحرك ومتى تثبت قدمك. ثم انظر إلى ما تركته خلفك في ذلك الطريق. كم من فارس خليته وسط رابية يعد حصاها. رجل كان يقتحم الأرض باسم وراية ثم صار هو نفسه جزءا من الأرض يعد بالحصى والحجارة بدل أن يعد هو حصاها. وكم من حرة خلفتها تبكي وتنعي بعلها وأخاها. فالحرب لا تنتهي في الميدان بل تمشي إلى بيوت الأعداء كظل ثقيل. وكم من مهرة غادرتها بعد صاحبها تجر خطاها كالفرس التي تبحث عن يد رفيقها فلا تجد سوى فراغ. وهذا كاف وحده ليذكرك أن الشجاعة ليست احتفالا بل ثمنا يدفع كي لا تداس الكرامة. ومن واجه هذا كله لا يليق به أن يسلم نفسه للانكسار الطويل. ولو لقيت كتيبة عظيمة ما رهبت لقاها لأنك جربت معنى الرهبة. هي سهم يخترق صاحبه قبل أن يصل إلى خصمه. ولذلك كانت الشجاعة عندك ليست قلة خوف فكل حي يخاف، لكنها حسن قيادة الخوف، أن تضعه في مكانه الصحيح كما تضع السلاح في غمده الصحيح، فلا يسبقك حين يجب أن تتقدم ولا يتركك حين يجب أن تتأنى. وأنت ابن المنية وصاحبها لا منازعا لها ولا طالبا لها لذاتها بل مؤتمن على لحظتها. تعرف متى تقابلها ومتى تؤخرها ومتى تجعلها كلمة آخرة على خصم لا يصلح له غيرها. وسواد جلدك ثوبها ورداها وهي علامة جعلتها مميزة صاحبة للخطر رافعة للعز لا علامة للخضوع، حتى صار لونك راية تخبر الميدان كله أنك حاضر فيه. الآن تأمل كيف يغير الوقوف على الدار معناها فيك. فالوقوف ليس ذكرا صامتا بل إعلان لنفس لا تؤخذ من ناحية واحدة أنك تجمع الحب والشدة. الحب يعطيك سببا لتكون نبيلا، والشدة تعطيك قدرة على حماية هذا النبل من الانكسار. لا تسمح للحنين أن يصغرك حتى تصير أسيرا لصورة لا تحيا، ولا تسمح للحرب أن تقصيك حتى تصير حجرا لا يشعر. لأن الكمال في النفس أن تحزن بقوة وأن تشتاق بكرامة وأن تتذكر وأنت قادر على المواصلة. فالدمع ليس وحلا تغرق فيه رجليك بل حبر تكتب به قرارك الجديد. الذكرى ليست قيدا يقيدك بل سلاحا يذكرك بمن أنت حين تختبر. الفقد ليس هزيمة صامتة بل باب لخلق أكبر، لخلق رجل يحمل ما فقده في قلبه ويواصل بدل أن يجلس على فقده حتى يذوب. فإذا انحلت أطناب الخيام في الخارج فلا تقل انتهى كل شيء. ابن في الداخل خيمة لا تنقض، خيمة من معنى تسكنك وتسكنه. وإذا صار الركب وخلفك فلا تقل بقيت وحيدا. اجعل نفسك أنت الركبة، سر بما بقي فيك من عزيمة وبما اكتسبته من وجع نبيل، لأن الوجع إذا صار نبيلا صار دليلا. وامضي بعد أن تثبت لنفسك أنك أنت من يحمل الدار. سلم على المكان كما يسلم القائد على جنوده بعد المعركة. شكرا لأنك كنت مسرح الحب وشكرا لأنك ما زلت أثرا له. امضي وفي قلبك نجمة لا تسقطها الريح وفي يدك مهند من صبر وخبرة. فالرجل الذي يحسن الوقوف على الأطلال يحسن عبور الحياة، لأن وقفته لا تصنعه من بكاء فقط بل من قرار صريح أن يكون أكبر من حزنه وأن يجعل حزنه أيضا جزءا من كبره لا خصما عليه.